السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد المناشدة اللي أطلقتها بخصوص والدة الأيتام اللي محتاجة غسالة، الحمد لله تبرع الأخ سعد البدري بهاي الغسالة. أسأل الله أن يحفظه ويوفقه. حجية، شو تقولين للي تبرع؟ والله انطاه عمره وعافية، الله يحفظه ويرزقه بحق الحسين أبو عبد الله ويكفيهم الشر إن شاء الله. أسأل الله أن يحفظه، ادعي له. اي والله مشكور الأخ سعد البدري وجزاه الله الف خير. هنا شوفوا هذا البيت اللي قاعدة فيه، هذا البيت عبارة عن هاي المكان كله وهاي الغرفة الوحيدة، وهذه الغرفة الوحيدة هو عبارة عن هول، هذا الهول، هذا كل المكان. وهذا تشوفون حال هذه الام الايتام وهذا ابنها. ان شاء الله بالخير عليك ويا رب يدفع عنك كل بلاء. ادعي للي يتبرع، واسال الله ان يوفقه ويوفق كل انسان شريف يساعد الفقراء وبالتحديد الايتام. اللهم صل على محمد وال محمد.